ما بنتعب يا باسكال مكملين، حتما ما رح نستسلم مكملين، وما منخاف ولا بيخوفونا صغار كتير مكملين. بيل كانت عم تتحضر لاستقبال الربيع، سبقها شيطان الموت والاغتيال والإجرام، إجا عجبيل تيعكر حب الحياة ويوتر الأجواء ويلف المنطقة وأهلها بالسواد. ظاهر إنه هيدا الشيطان اللعين ما بيعرف حقيقة بلاد جبيل وولادها يلي تضامنوا كلهم سوا بوجهه، وأكيد هيدا الشيطان ما بيعرف القوات اللبنانية يلي عرفت قبله الشياطين كتار وما قدرت عليها بواب الجحيم بالماضي وما رح تقدر عليها اليوم. اللي ارتكب جريمة قتل الحبيب باسكال كان بده إنه باسكال يموت، إنه اليوم مندفنه ومننساه. وأنا اليوم باسم كل الحاضرين بقول باسكال حي ما بيموت، باسكال حي فينا. واليوم منقول إنه الفتنة ما إلها محل بجبال، ويلي ما صار بالحرب اللبنانية المشؤومة رغم كل قساوتها حتما ما رح نسمح تصير بالسلم. المشكلة الحقيقي واضح، المشكلة هو بين مشروعين ما حدا يضيع البوصلة. مشروع بده يحفظ لبنان، ومشروع رح يطير لبنان، هيدا إذا كان بعد ما طيره. مشكلتنا بالمشروع الثاني بالمغامرات اللي ما إلها حدود، مشروع اللي اخذ كل اللبنانيين دون استثناء رهينه. باسكال يا اخوان خسرته العيله الاكبر، خسرته القوات اللبنانيه، خسرت العقل الراجح خادم القضيه يلي ما بيتعب وما بينعس، مثله مثل كتار من رفقاته حراس القضيه اللبنانيه. بدنا نعرف مين خطط، مين شغل، مين استفاد ومين هرب وليش وكيف. بدنا نعرف كمان، وهيدا برسم كل الأجهزة الأمنية، كيف عربية بتسرح وبتمرح فيها شهيد من الخربة لسوريا والدولة وأجهزتها آخر من يعلم 15 ساعة. يلي صار يا أخوان هو نتيجة الفوضى والفلتين تغييب الدولة، يلي صار هو نتيجة خلق مناخ آمن لكل المجرمين والعصابات والأشرار وقطاع الطرق، يلي صار هو نتيجة الحدود الفلتانة ويلي بدهم إياها تضل فلتانة تيسرحوا ويمرحوا دون محاسبة ودون عقاب. فلاح الدويلي وكل تداعياته هون الأساس، ومن هون منبلش. كلمة من القلب للحبيب باسكال مطرح ما هو. البطل ما بيموت يا باسكال، البطل محله بالقلب وبالذاكرة، البطل ما بيروح، وانت باقي بجبيل بكل زاوية وكل حي، باقي بقلوب رفقاتك بحزب القوات اللبنانية بكل منطقة وكل مدينة. انت صورة للقوات البهية بالنضال والتضحية والاستقامة وحب الوطن فوق كل اعتبار. مع يسوع المسيح منقول الموت بداية، مع موتك منقول هيدي منا النهاية. ما منتعب يا باسكال مكملين، حتما ما رح نستسلم مكملين، وما منخاف ولا بيخوفونا صغار كتير مكملين.